رايحين يشتكوا من ريتينوباثي، تشخص فيهم ريتينوباثي، وناس تانية ما فيهمش ريتينوباثي، وارجع شوف كام من دول دايابيتك وكام من دول دايابيتك. يبقى عملنا نفس الكلام ولكن بفكر معاكس. اهو دي نسميها ذا كيس كنترول ستادي. يبقى نوصف الكيس كنترول بايه؟ الكيس كنترول ستادي it is a type of observational analytical design in which we make a relation or association between exposure to certain risk factor and occurrence of certain outcome, and الجروبنج بيبقى على الاوتكم وليس على الريسك فاكتور. جبنا ناس فيهم ريتينوباثي وناس ما فيهمش ريتينوباثي، وبعد كده رجعنا باكورد ان تايم عشان نشوف كان من الريتينوباثي كانوا دايابيتكس وكان من النو ريتينوباثي كانوا دايابيتكس. اذا لقينا الريتينوباثي دايابيتكس اكتر، يبقى ده معناه there is an association ما بين الريتينوباثي والدايابيتكس. اتفضل. both of them have retinopathy. لا، ناس ما عندهمش ريتينوباثي وناس عندهم ريتينوباثي. ناس نورمال. يس نورمال، ناس عملت لهم فاند سكوب ولقيتهم سلام ما فيهمش حاجه. فبدات تشوف كم منهم دايابيتك، وطبعا بيبقوا ماتشد از ماتش از وي كان، نفس الايج نفس السكس نفس الظروف، عشان ممكن تقول لي طب ما انا جايب ناس صغيرين وما فيهمش ريتينوباثي مش هيبقى فيهم دايابيتس. طبعا لا، احنا بنتكلم انه القاعده العامه في البحث العلمي ان احنا بنجيب الجروبس ماتشد ان اول فاكتورز اكسبت الفاكتور اللي انا بقيسه فقط، وهو الدايابيتس والريتينوباثي فقط. الكيس كنترول حلت لي مشكله الكوهورت، كده ما يبقاش يفرق معايا اذا كان الاوتكم ده لونج تيرم ولا لا، لاني ببتدي بالاوتكم ما حصل خلاص، ولا هو رير ولا لا، لان اقدر اتحكم. انا عندي حالات كتير من الريتينوباثي وحالات كتير ما فيهاش ريتينوباثي خلاص، فببساطه اقدر اجمع عدد كبير من الريتينوباثي حتى لو كان طالع من ملايين من اللي عندهم دايابيتس برضه ما يفرقش معايا. انما الحقيقه خسرني شيء مهم جدا، انه ما يقدرش يقول لي ايتيولوجي. في الكوهورت ستادي انا جبت ناس دايابيتكس وما عندهمش ريتينوباثي، فلو طلع لهم ريتينوباثي يبقى ديفينتلي الدايابيتس هو سبب الريتينوباثي وليس الريتينوباثي هي سبب الدايابيتس. ولكن في الكيس كنترول انا جايب ناس عندهم ريتينوباثي ولقيتهم دايابيتك. طيب يا ترى هل الريتينوباثي هو اللي عمل الدايابيتس ولا الدايابيتس هو اللي عمل الريتينوباثي ولا الاثنين عملهم فاكتور ثالث؟ اي دونت نو. كويس. التايمنج ايه؟ مش عرفت. تقدري تجيبي منين التايمنج ده؟ من العيان فقط، انما انت ما شفتيهوش ما تعرفش. فهمت الكلام؟ انما في الكوهورت لا، انت فحصتيه لقيتي دايابيتك وفحصتيه لقيتي فاندس فري. بعد كده الفندس بدأ يتعب، يبقى ديفنتلي الدايابيتس جه قبل الفندس بروبلم، خلاص يبقى ده ايتيولوجي. انما لما اكون بادي بالفندس بروبلم ولقيته دايابيتك، ده ما اناش عرفت ان الدايابيتس ده جه نتج عنه الريتينوباثي. اي دونت نو، ما اعرفش. طبعا الريتينوباثي والدايابيتس ده مثلا كلنا عارفينه مساله منطقيه، انما لو اتكلمنا في حاجه ما نعرفش فما اقدرش اعرف. خلاص؟ فيبقى الكوهورت ستادي بيأمن لي الايتيولوجي، اقدر اقول انه مش اسوسيشن، لا ده ايتيولوجي. بينما الكيس كنترول ما يقدرش يقول لي انها ايتيولوجي، ولو ان دي في حالات كتيره ما بتبقاش مهمه قوي بالنسبه لي، لان انا وانا بدرس ريسك فاكتور واوت كم ان موست كيسز ببقى عارف مين هو الريسك فاكتور ومين هو الاوت كم. اتفضل. سوري يا دكتور معلش، في الكور برضه انا ايش ضمني ان الاوت كم ده بسبب ريسك فاكتور ده؟ كويس. حضرتك احنا لما جبنا الناس الدايابيتكس والناس النون دايابيتكس كانوا ايكوال في كل حاجه معروفه لها علاقه بالريتينوباثي، ما عندهمش حاجه ثانيه تعمل ريتينوباثي، هي دي الفكره. وعشان كده ده صعوبه الكوهورت ستادي. طب والحاجات الانون لا، ما اقدرش اعمل فيها حاجه، بس ما اقدرش. طب ما يمكن في سبب اخر للريتينوباثي اوتو اميون انا ما اعرفوش، مش هقدر اعمل فيه حاجه. بس كل النون فاكتورز اللي ممكن تعمل ريتينوباثي انا لغيتها في العيانين دول الا الدايابيتس. فلو طلع ريتينوباثي في الدايابيتكس ومش في النون دايابيتكس، يبقى ده معناه ديفينتلي ان الدايابيتس از ان ايتيولوجي فور ريتينوباثي.
خلاص؟ هذا الكلام صعب في الكيس كنترول لان كل المساله ريتروسبكتيف. ومعنى ريتروسبكتيف مش الماضي، مش معناها الماضي، نو. معناها ان اتجاه فكر البحث عكس اتجاه حدوث المرض. انا ابتديت البحث بتاعي ناس عندها ريتينوباثي وناس ما عندهاش، وبدات ادرس رجوعا للماضي على الريسك فاكتور. خلاص؟ دي نسميها ذا ريتروسبكتيف ستادي. خلاص؟ طيب لو انا عايز اعمل كيس كنترول او كوهورت، اخد كام عيان؟ اخد 100 و100 دايابيتك ونون دايابيتك؟ اخد 100 و100 فيهم ريتينوباثي ونون ريتينوباثي؟ ولا اخد 1000 و1000؟ ولا اخد 2000 و2000؟ اولا عدد العيانين مهم ولا مش مهم؟ مهم. طبعا مهم. ليه؟ لان لو خدت عدد عيانين هيظهر منهم اوتكم قليل، يطلع لي من ال100 الدايابيتكس واحد ريتينوباثي او اثنين، ومن النون دايابيتكس ولا واحد. اجي اعمل statistical analysis يقول لي non significant difference. يبقى ده معناه there is no relation between diabetes and retinopathy. وهذه معلومه خطا. هو طلعها البحث العلمي اهو. ما هو البحث العلمي ده ما عملش صح. ما هو لو كانت عمل صح كان طلع نتيجه. يبقى اذا عدد العيانين اللي هشتغل عليهم ده شيء مهم جدا في البحث عشان يطلع لي نتائج موثوق فيها. طيب واخد عدد العيانين اون وات بيز؟ اون وات بيز؟ يعني تاخد 100 ولا 1000 ولا 2000 ولا 3 ولا 5 ولا 10 ولا 100,000؟ اخد كام؟ ليه؟ وليه؟ واخد 1000 ليه؟ واخد 500 ليه؟ واخد 5000 ليه؟ بناء عن ايه؟ انا عايز نفكر مع بعض بغض النظر. انا ما بسالكوش علم، احنا عايزين يعني نفكر. امتى ناخد عدد كبير طيب؟ بس يبقى اذا العدد المطلوب بناء على البريفالنس اوف ذا ريسك فاكتور اند اوف ذا اوت. صح؟ طب لو انا ما اعرفش what is the prevalence of diabetic retinopathy and diabetic among diabetics and what is the prevalence of retinopathy among non-diabetics؟ مش عارف، ما اعرفش. ساعتها اعمل ايه؟ اعمل استادي هدفها تعرف بس البريفالنس. او ساعتها اعمل ايه؟ قال لك طيب ما انت لو عايز تعرف البريفالنس كويس، عايز تعرف البريفالنس في انهي شعب؟ في القاهره، في الناس اللي بيجوا الان اي سي. قال لك بسيط، حلو قوي. خلال سنه خد كل العيانين اللي هيخشوا لك الان اي سي، يطلعوا 20,000 50,000 100,000 200,000، يطلعوا زي ما يطلعوا. ومش هعمل لهم حاجه اكتر من الاتي: كل عيان هشوفه دايابيتك ولا لا، هشوف عنده ريتينوباثي ولا لا. بس تابعته؟ لا. رجعت لورا ولا لقدام؟ خالص. انا كل عيان هيجي لي هطلع منه معلومتين ويروح. هل عنده دايابيتك ريتينوباثي ولا لا؟ اذر ريتينوباثي كمان هقولها كمان، وهو دايابيتك ولا لا؟ بس. وبعدين هيطلع العدد كله 4 اصناف: ناس دايابيتك وعندهم ريتينوباثي، وناس دايابيتك وما عندهمش ريتينوباثي، ناس نون دايابيتك وعندهم ريتينوباثي، وناس نون دايابيتكس وما عندهمش ريتينوباثي. في الحالات دي مين اللي قسم لي العيانين؟ النيتشرال هيستوري. دول هيطلعوا كام ودول هيطلعوا كام؟ الله اعلم، ما اعرفش. حسب النيتشرال هيستوري بتاع المكان ده، بتاع الديزيز ده في المكان ده. في الحاله دي انا لا تابعت العيانين فورورد ولا تابعتهم باكورد. This is called the cross sectional study او ما تسمى بالبريفالنس study. هي ده الهدف الاساسي بتاعها. هدف الكروس سكشنال هو انتاج ناتشرال بريفالنس عشان تقول لي لو هعمل كيس كنترول او كوهورت اخد كام عيان، اعمل ما يسمى بالسامبل سايز كالكوليشن. يبقى دي الثلاث انواع بتوعنا: الكوهورت والكروس سكشنال والكيس كنترول. يبقى الكروس سكشنال ستادي is a type of observational analytical design in which we make an association or relation between exposure to certain risk factor and occurrence of certain outcome and no grouping. انا بسيب الناتشرال هيستوري او الناتشرال لايف هي اللي تجروب. هاخد عدد كبير من الناس اللي ات ريسك واشوف حالهم في الريسك فاكتور اللي انا بدور عليه وفي الاوتكم اللي بدور عليه. بس
يطلع بقى 10% ل 90% دايابيتك لنون دايابيتك؟ ميبي. ومن ال 10% الدايابيتك 2% منهم، يعني 2 من ال 10 خمسهم يعني فيهم ريتينوباثي؟ ما اعرفش. ومن الناس ال 90% دول 1% منهم يطلع فيه ريتينوباثي؟ ما اعرفش. حسب اللي يخطر. بس اللي هيطلع ده يبقى النيتشرال هيستوري بتاع هذا الديزيز، وهذا هو النيتشرال او النيتشر بتاع هذا الاوتكم وهذا الريسك. طيب ايه الفرق بين البريفالنس دي والبريفالنس اوف ذا ديزيز في الكيس سيريز؟ ما بتخش بأوتكم. بس هي دي الفكره. لو انا عايز اعرف هو نسبه الدايابيتك ريتينوباثي وزين الدايابيتكس كام في الميه، بجيب شويه دايابيتكس واشوف الريتينوباثي فيه. هل انا له علاقه بدايابيتك فيرسس نون دايابيتك؟ نو. يبقى انا هنا بشوف وان سنجل اوتكم في ناس ات ريسك، ما بقارنوش بحاجه. يبقى دي ديسكريبتيف، ما دام ما بقارنوش يبقى ديسكريبتيف. انما لو انا عايز اشوف هو نسبه الريتينوباثي في الدايابيتكس كام وفي النون دايابيتكس كام، كده يبقى انا هقارن ما بين دايابيتكس ونون دايابيتكس از ريجارد ذا نيتشر بريفلنس. دي اسمها كروس سكشن. واضحه يا جماعه؟ مساله واضحه؟ كويس قوي. طيب لما نيجي هنا بقى الاكسبيرمنتال. الاكسبيرمنتال انا بدي انترفنشن واشوف نتيجته، يا بريفنشن يا تريتمنت. المشكله الوحيده في القصه دي هي اختيار العيان. ليه؟ لان تو ما اتكلمنا على بريفنشن وتريتمنت بنتكلم على بيزنس، شركات دواء، شركات الات عايزه تسوق شغلها. وده معناه ان ممكن جدا انها تستقطب حد من العلماء وتقول له عايزينك تعمل لنا بحث عشان يشغل الدواء. وفي الحاله دي هو مش هيقدر يكذب، لا، انما كل اللي في ايده يعمل ايه؟ ينقي العيان اللي هو شايف انه هيخف ويديله الدواء الجديد فيخف. بس ما خفش بسبب الدواء الجديد، ده خف بسبب ان هو حالته فيري مايلد. والعيان المكحرت اللي هيتنيل يديله الدواء القديم يتنيل. تبان المساله واضحه ان الدواء الجديد هايل. وده اللي بيحصل، يعني ده اللي بيحصل فعلا يعني. ولو ما كانش الدنيا فيها الكلام ده ما كانش ادويه نزلت السوق بعد ما ابروفت وتتسحب. يقول لك ما دي غلطه، لا ده مش غلطه. بعد فيس 1 وفيس 2 وفيس 3 ترايلز وابروفال من الاف دي اي ينزل دواء يموت الناس، لا دي مش غلطه. لا دي مش غلطه، ده عك. بس عادي. فالمشكله كلها ايه؟ طب اوكي خلاص، مش هي الكي ان الريسيرشر بينقي العيانين؟ طب حلو، احنا عايزين نوجد سيستم لا يستطيع الريسيرشر انه ينقي العيانين. امال مين اللي ينقيهم؟ الاحتماليه البحته. وبطلوا كلمه صدفه، لان كلمه الصدفه او الراندم معناها في الطب يعني او في العلم هابهازارد، وليس معناها يعني كلمه عشوائيه. دي كلمه خلاص بطلوها، بقت اسمها احتماليه. احتماليه يعني ايه؟ يعني تخضع لقانون الاحتمالات. ما هو قانون الاحتمالات؟ ان كل عيان داخل في البحث have an equal chance to be selected في اي جروب. يعني ايه الكلام ده؟ يعني حضرتك دلوقتي لو جبت عيان وقلت العيان ده يخش معايا في البحث، هياخد الدواء ايه او الدواء بي؟ لا ماليش دعوه. هروح عامل طص بكوين. نسبه ان الكوين وهو في الهواء ينزل على هيد او تيل كام لكام؟ 50-50. بس خلاص، اهي اسمها راندومايزيشن. يبقى اذا كل اللي في قصه الاكسبيرمنتال هو هاو تو سيلكت ذا بيشنت اللي يخش في دراج ايه او دراج بي بس. والحل هو ما يسمى بالراندومايزيشن. ومعنى كلمه راندومايزيشن هو اخضاع السلكشن بتاع العيانين لنظريه الاحتمالات الاحصائيه وليس للهابهازاردنس او انها راندوم. وهقول لكم السبب حالا دلوقتي. ومعنى كلمه راندومايزيشن لها ديفينيشن واضح، ان each person او unit من العينه have an equal chance to be selected في اي جروب. والمثل اهو،
او ارمي زهره نسبه انها تيجي 1 ل 2 ل 3 ل 4 ل 5 ل 6 ايكوال. او حاجات بقى انضف شويه يعني في الطب، هو دول راندومايزيشن رسمي، بس ما حدش هيشيل معاه زهره، مش هلعب برغوثه يعني، مش الدرجات الدكتور شايل زهره درجه اصل بيفهم في الريسيرش، لا مش الدرجات يعني خلاص. انما ممكن اعمل ايه؟ انا هعمل 30 عيان يخش جروب ايه و30 عيان جروب بي، حضر 60 ظرف، نص رزرف مكتوب جواها جروب ايه ونص رزرف مكتوب جواها جروب بي، ولخبط رزرف، واي عيان هتدخله البحث نقي له انت ظرف او هو ينقي، ما بتفرقش. ساعه ما حط ايده ينقي نسبه انه يطلع A to B كام لكام؟ 50-50. خلاص this is randomization. قال في طريقه بقولها للاحصائي، انا عايز الرقم من 1 إلى 60 يبقى سيجريجيتد ل 30 و30 اترندم. في برامج في الاحصاء بتعمل ده، يقوم يطلع لك ورقه فيها من 1 ل 60 مقسومين على 2 كولمز، 1 و3 و5 و6 و8 و9 و12، هو كده طلع كده بالكمبيوتر 30 رقم الاول 30 رقم الثاني، انت روح حاطط على اول 30 A وعلى ثاني 30 B بس خلاص. العيان الاولاني اللي داخل لك اسمه عيان نمره كام؟ نمره 1. قررت انه يخش، يبقى ده اول عيان دخل في البحث. نمره 1 دي موجوده في انهي كولم فيهم؟ اي كولم فيهم هيطلعوا ايه؟ دخلوا ايه؟ العيان نمره 2 ايه برضه؟ دخلوا ايه؟ العيان نمره 3 بي وهكذا. يبقى انا بعتمد على ما يسمى بالراندوم نمبر تيبل جنريشن، بجنريت راندوم نمبرز على العدد اللي انا عايزه. ادي الاربع طرق اللي بيتعمل بيهم راندومايزيشن في الدنيا، اما التوس، اما الدايس، اما الانفلوبس، اما الراندوم نمبر جنريشن. طبعا الراندوم نمبر والانفلوبس هم اللي اكتر بيستعملوا من التوسنج ومن الدايس. طيب اذا كان بقى الراندومايزيشن ده بيأمن لي ان الباحث ما يلعبليش في المسائل، طيب وانا مش محتاج اعمل الطرق دي، طب ما انا هقول اللي جاي لي سبت واثنين واربع هدخله جروب ايه؟ واللي ده جاي لي حد وثلاث وخميس هدخله جروب بي، طب وانا نقيتهم؟ لا ما نقيتهمش، صح. طب ما دي تبقى راندومايزيشن؟ لا. ليه؟ لانه مش الباحث بس اللي ممكن ترشيه الشركه، التمرجي اللي واقف بره ممكن الشركه ترشيه اسهل. فهو عارف ان حضرتك السبت واثنين واربع جروب ايه؟ العيان الحلو ده بتاع الدواء الجديد بتاع يوم السبت خش يابا، العيان الوحش ده تعالى لنا بكره يلا مع السلامه. بس يبقى جزء من الراندومايزيشن مش بس اني ما اتحكمش، لا وما اعرفش العيان الجاي هيخش فين. فما تنفعش تبقى سيكونشال، ما ينفعش. زي ما بنقول طب خليها الترنيتيف، ايه المشكله؟ كل الارقام الفرديه هدخلها جروب ايه؟ والزوجيه هيخش جروب بي، خلص. يبقى العيان الاولاني ده نمره 1 يبقى ده جروب ايه؟ العيان اللي وراه نمره 2 جروب بي، 3 جروب ايه، 4 جروب بي. انت ما انتش عارف، انما القاعد بره عارف. فيدخل لك كل العيانين المكحرطين في جروب بي، ويدخل لك كل العيانين الحلوين في جروب ايه، بس. يبقى اذا الراندومايزيشن هدفها ان لا نتحكم كريسيرشر ولا اي حد يعرف اللي جاي رايح فين، بس خلص كده. يبقى حته بقى الالترناتيف ما تنفعش، السبت واثنين واربعه ما تنفعش، اللي اول حرفهم اول 14 في الحروف الابجديه يخش جروب ايه والحروف ما ينفعش، اللي رقم تليفونه، اللي رقم بيته زوجي وفردي، كل الحاجات اللي بتتعمل دي تعتبر كوازي راندومايزيشن، ولكنها ليست ترو راندومايزيشن، لان يمكن التنبؤ بالعيان من بره من قبل ما يخش لك من الاصل، يقدر يتنبأ بيه اي حد من الفريق البحثي او حتى من المعاونين او حتى واحد